السلام عليكم بنات، شلونكم؟ يا رب الكل بخير. حبيباتي صلوا على محمد وآل محمد. استخارتنا اليوم ان شاء الله تبشر بخير. عندكم خبر مفرح وعاجل في بداية هذا الأسبوع القادم إن شاء الله. عندكم استعدادات وترتيبات وراح تتحررون من قيود، ومريتوا بأشهر صعبة وحرجة وضوجة، إن شاء الله راح تتحررون. عندكم حق راح يظهر لكم، عندكم بشارة ولقاء مع شخص غالي عليكم. البعض عندكم مشروع عمل جديد إن شاء الله، عندكم نذر راح توفون إن شاء الله عن قريب. البعض خلاف بينها وبين الشريك، عندكم حسد من أقرب الناس لكم، داخلين عليكم وحاسديكم. البعض عندكم مبالغ مالية راح تفرحون بيها، راح اكو اشخاص راح تدزلكم مبلغ مالي وراح تفرحون بيه ان شاء الله. البعض عندكم شراء شي ثمين ان شاء الله خلال هاليومين. احذروا من امرأة تريد تنتقم منكم بأي طريقة، تريد تسوي لكم عمل او تذب عليكم حكاية، احذروا منها. راح يجيكم ضيف وهذا الضيف راح تفرحون بيه. البعض عندكم استجابة دعاء، عندكم إن شاء الله حق راح يظهر لكم. البعض عندكم زيارة العتبات المقدسة، والبعض عندكم زيارة لأحد الأقرباء. عندكم شخص مريض راح يشافى إن شاء الله. عندكم شخص راح يعترف لكم إن شاء الله بحبه. البعض حامل ببنية. البعض المنفصلين أو الزعلانة صار لها فترة، أسبوعين 3 زعلانة، لها رجوع إن شاء الله. البعض صاير بينها وبين الحبيب أو زوجها مسوي لها بلوك. شكرا حبيبات قلبي، لا تنسون الاشتراك في القناة.